بيختبر الفاير الارم، بيعمل سموك. في الزون الثاني شايفين فيه فلاشر. وين؟ مجرد ما مسك المفك بكون ايش؟ خلص 30 ثانية. بعد 30 ثانية هاي مسك. خلص. شفت كيف النغمة اختلفت؟ اوكي. هاي 24 فولت صار هون. اعمل رست يا زيد. خليه شغال. نعم. هذا المغناطيس اللي بيسحب هذا السلول. نعم. بيعطي امر للسي او 2 حتى يشتغل. مين؟ الان نتاكد انه اشاره الفاير الارم ظهرت على السكادا. هاي البيك اب وهاي الريست. طبعا اذا اشتغل نظام الحريق لازم يرسل اشاره لنظام المكيفات انه يتوقف. بعد ما يروح الالارم تبع نظام الحريق المكيفات بترجع تشتغل. هذا الشيء لازم نتاكد منه. يعني المكيفات رجعت تشتغل عشان تتحكم انت بكل الكبسات هاي. تمام. اعمل ريست ما باخذ، حول انيبل، اعمل ريست باخذ. هاي شايف انه هيك بعمل ريست، هاي راح خلص الريست. تمام. الان احنا ليش بنحول؟ متى بنحوله مانيوال؟ بتحوله مانيوال لما انت اي حدا بده يشتغل جوا الغرفه. اي حدا بده يشتغل جوا الغرفه بنحول مانيوال حتى نعم. السي او 2 ما يشتغل عليه. نعم، عشان ما يطلع عليه، عشان سلامه اللي بده يشتغل جوا الغرفه. وهذا لازم ينضاف على البروسيجر تاع السيفتي. 100%. من هون بنحول اوتو مانيوال. في نقطة ثانية اللي هي كيف تعمل ريست كامل. هسا هي بس ضغطة واحدة. اذا في حال ضرب زون لا واحد، هذا بدناش زون اياها، اثنين. احنا حننساها. تعملهاش بالمرة هاي الكبسة الواحدة. انسوها. انسوها هاي المرة، لا انساها. يعني بشكل عام. تصور مين؟ اللي ركب نظام السي او 2 شركة كمال عباسي، كل الشكر لهم. الله يحييك.